احمد حامد. احمد حامد يعتبروها امانه عندي. حجير ما دايرينه. الله اكبر. نحن اهم حاجة عندنا يا جماعة نحن اهم حاجة يا جماعة مهما ضقنا قضيتنا ده نحافظ عليها. حتى النار دي يا جماعة بتدريس. نعم. لكن خلاص نلعن ابليس. نعم. اصلا نحن في الولاية دي حلب السنون ما دايرينه. نعم. حلب السنون شنو يا جماعة؟ ما دايرينه. ما دايرينه. وحل بيفقدنا زول ما دايرينه. الله أكبر. وحل بيكسر الفيتنا ما دايرينه. الله اكبر. فنحن الخريب ده ما بيتنا يا جماعة. نعم. ما تتغبن. صح. لا لا. انا داير اقول شنو؟ انا داير اقول انه لسان السنون دي قاعد اشيل خشم. نعم. ده بعتر على ده، في واحد بيجي بمشي؟ لا بس خلاص. امهاتنا ايمن من البومبان. ما عليك. ما خلاص يا جماعة، الشغلة بتحصل. ها؟ والعثران على بعض بحصل. امهاتنا صحيح اتضرر من البومبان، ولدنا ذاك اتعود. خلاص وديك نار قايمة، لكن ده كله ما بحل مشاكلنا يا جماعة. المستشفى مليان. المستشفى مليان. المستشفى الثاني. انا خلاص قضاياكم دي مستلمها انا. لا.